ما زلت ساهر سي عباس؟ نصب لك كاس تاي معي؟ انا هاك تشوف حالتي، شديت بالخدمة وزيد دزت المطر، ما نجمتش نروح. مش قلت لي البارح عندك محكمة؟ شو عملت؟ شنو عندي نعمل؟ ما عملت شيء. يوم نسيت نجم تغصب عليهم حاجة. عندنا عام في حكم المطلقين، راسها كاسح كيما خليتها. خليها تو تدور تدور وتضرب على الحيوط ترجع. نساء مشكلة راهو، ياخذوهم نستروهم نلموهم نحلهم ديار، وبعد ما يخلونا كان مشاكلهم ومشاكل صغارهم. وعلى الأقل تلقى عندك عائلة دايرة بيك خير من اللي وحدك، عينيك مرشوقة في السقف بين أربع حيوط. يونس، ما تحسش اللي خدمتنا في الحبس هوني شوية غيرت لنا الأمور؟ ريت تقوم وحدك كي مهبول في الليل تسيح. سبكة أنا عندي 30 سنة على المعدل هذايا، أنت قداش عندك تو؟ قداش محكوم عليك؟ يظهر tout le temps.